تخيل معايا كده ان لو الدكتور غلط في العملية والمريض مات، مصير الدكتور هيبقى الإعدام. ازيكم يا صحابي، عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بألف خير. تعالى نتكلم عن حمورابي. من آلاف السنين في مدينة اسمها بابل كان في ملك اسمه حمورابي بيحكمها، وقرر يكتب شوية قوانين وعملها في لائحة كبيرة كده في مسلة، وخلاها مسلة القوانين بتاعته. على فكرة القوانين مش زي ما احنا كنا فاكرين خالص، يعني ما كانتش عادلة بنسبة 100% ابدا. يعني انت لو جيت تأذي شخص غني عقوبتك هتبقى تقيلة جدا جدا ومنيلة بستين نيلة، ولو جيت تأذي شخص فقير عقوبتك هتبقى اخف خالص. الدكاترة بصراحة كانوا بيتعاملوا معاملة مش احسن حاجة لو غلطوا، وبيتعاقبوا بشكل مرعب جدا. تخيل معايا كده كمية الضغط اللي كانوا بيتحطوا فيه الدكاترة لو عملوا خطأ صغير في شغلهم. ناس كتير فاكرين ان اول واحد عمل قوانين هو حمورابي، بالعكس خالص. كان في واحد اسمه اورنمو عمل برضو قوانين بس قبل حمورابي، لكن حمورابي اشتهر بالقوانين. كان بيستخدم الدين علشان يقنع الناس، ويقول انها منزلة من عند الالهة، وده بيخلي الناس تفكر قبل ما تعمل اي جريمة، لان ده غضب من الالهة من وجهة نظرهم. اسيبك كده تفكر لمدة دقيقة صغننة خالص. هو حط كام قانون؟ بص يا سيدي، هو عمل 282 قانون. لا متخيل؟ لا الراجل ده كان فاضي بقى الصراحة. تعالى كده كمل، تعالى اصدمك اكتر. يعني مثلا لو هربت العبيد، متخيل؟ او الغش في الميزان، انت متخيل يا صديقي ممكن تتعدم في كيلو طماطم؟ يا سلام سلم. لو مهندس بنى بيت ووقع على اب وابنه، والمهندس وابنه ممكن يتعدموا فيها حرفيا بمعنى الكلمة. يعني الحمد لله ان احنا خلصنا من الراجل ده على خير. كده انا مش فاهمة يعني ايه ذنب ابنه بالحوار ده كله؟ هو اللي عمل البيت يبقى يتعدم لوحده. ما علينا. كده المهندس والتاجر والدكتور لو غشوا في مهنتهم هيتعدموا. وده غير طبعا الكذب وشهادة الزور والخطف والسرقة، وكل ده يا صديقي عقوبته الإعدام. يعني بجد عمو حمورابي ده كان قاسي حبتين، تلاتة أربعة خمسة ستة كده. وبس كده يا اخواتي، كده احنا خلصنا فيديو النهاردة. اتمنى تقولي ايه رأيكم في الكومنتس، وسلام.